القرفة معروف عليها أنها عندها مكونات يعني عجيبة جدا. لماذا؟ لأنها معروفة أنها تساعد على تخفيض السكر، على خفض السكر بالدم. لماذا؟ لأن كما قلت أن جميع المضادات الأكسدة هي تخفض. لماذا؟ لأنها تساعد على وصول الأنسولين إلى الخلايا. يعني السكري رقم 2 ولا الأشخاص اللي عندهم ميتابوليك سيندروم، لأن الميتابوليك سيندروم المشكل ديالهم هو ارتفاع السكر يعني الشحوم الثلاثية في الدم. هذا هو المشكل. فالقرفة تفيد في هذه الأشياء. لماذا؟ لأن فيها مكون السيمانالديهيد اللي من خصائصه هو أنه خفض ارتفاع الضغط، يخفض ارتفاع الضغط، ثم هذا يساعد الناس اللي عندهم سكري من النوع الثاني، وأكثر من ذلك فهو ينشط الخلايا بيضاء في البنكرياس. يعني بالنسبة لهذو الشباب مثلا اللي مصابين بالسكري، فيجب أن يكون في النظام الغذائي لهؤلاء، أن تدخل القرفة في النظام الغذائي اليومي لهؤلاء الأشخاص، لأنه ينشط خلايا البنكرياس ولا يعالج السكري. نحن لا نكذب على الناس، لا يعالج السكري، إنما ولا يمكن أن يستغني صاحب السكري عن الدواء. نحن نعطي الأشياء التي تساعد أصحاب السكري لكي لا ندخل يعني في بعض القراءات المقلوبة. فهذه معروفة، أشياء معروفة في البحث العلمي ومعروفة يعني متداولة يعني في البنوك. فالسينامالديهيد هذا هو عنده من خصائصه أنه يثبت ترومبوكسان A. ترومبوكسان A طبعا يعني في الألم، يعني في القضية ديال الألم من جملتهم آلام المفاصل، يعني حتى بعد الآلام الروماتويدية. فهو يقضي على الترومبوكسان، ثم أنه لا يترك، يعني سبحان الله، لا يترك حمض الأراشيدونيك يخرج من الصفائح الدموية، لأن حمض الأراشيدونيك هو الذي يسبب الألم، الالتهابات، مش الألم، يسبب التهابات. وأن حمض هذا السينامالديهيد سيناميك هو يكبح خروج الحمض الأراشيدونيك. وحمض الأراشيدونيك لما يخرج معروفة هذه عليا في الطب، معروف مشكل ديال حمض الأراشيدونيك مع الالتهابات معروف. والترومبوكسان A معروف، لأن الترومبوكسان A هو استقلاب دهنيات هي تكون في الكبد، والترومبوكسانات هي على مستوى يعني جميع المواد الدهنيه اللي منها الكوليسترول، اللي منها البروستاغلاندينات، اللي منها هذا الجونادوستيمولين، اللي منها يعني حتى الفيتامين دي. هذه استقلابات تقع في الكبد، وهي استقلابات معقده جدا وفيها انزيمات قويه، يعني لا توقف انزيم واحد يتوقف كل شيء. ولذلك المشكل الفيتامين دي حاليا وليس من نقص الضوء الشمس ولا يعني الاشعه البنفسجيه الموجوده في اشعه الشمس، هو المشكل في الكبد. إذا كان خلل في الكبد وفي الكلية، لأن الفيتامين دي على مستوى الكبد والكلية، هذا يعني إذا دي 3 إذا كان خلل على مستوى الكبد فلا يكون يعني إفراز الفيتامين دي، والجسم ينتج الفيتامين دي، ولكن بشرط أن لا يكون الجلد مثبط، ليس الجلد إنما الخلايا التي توجد تحت الجلد، ثم أن لا يكون دهون التي توجد تحت الجلد، ثم أن لا يكون الكبد كذلك يعني مسمم، يعني متسمم. فهنا نعم يكون شيء جيد. فهذا الترومبوكسان مع يعني الاراشيدونيك، فهذا حمض سيناميك، يعني القرفة هذه تكبح هذه الأشياء، ولذلك هي تساعد الناس اللي عندهم آلام، اللي كيحسوا بآلام في الجسم ديالهم، منهم الفيبروميالجيا، منهم الآلامات الروماتويدية، منهم آلام المفاصل، منهم يعني آلام الظهر، منهم أشياء كثيرة هكذا. أنا لا أقول تعالج، أنا أقول تساعد هؤلاء الناس، يعني ربما تنقص شيئا ما، ربما عليا. طبعا إذا دخلت مع مجموعة أخرى من المكونات ربما الشخص إن شاء الله ما يبقى يحس بآلام ولا بشيء. هذه القرفة تدخل في هذه المكونات. ولكن هناك شيء خطير جدا، أن الأشخاص اللي عندهم قصور كلوي، لأن القرفة هي ديوريتيك قوية وهي على مستوى الكلية، فتعطي ضربة قوية جدا. فالناس اللي عندهم قصور كلوي بأن يتجنبوا القرفة في الأكل. والقرفة معروف عليها أنها كابحة للجراثيم، أن جميع المأكولات التي تضيف لها النساء القرفة هي تبقى لوقت طويل، لا تتخمر ولا تتعفن ولا تتعفن ولا تنتن، يعني لا تعطي روائح كريهة، يعني حتى ولو كانت لحوم والأشياء هذه. بحال مثلا في المغرب عندنا عادة أننا كنعملوها في البسطيلة، هذه الوجبة المغربية، هذه البسطيلة، وكيلاحظوا الناس على أن البسطيلة ما كتفسدش لا شيء، أن فيها القرفة. كنا كنستهلكوها في واحد السفة مثلا، واحد الكسكس، كنا نستهلك هذه القرفة هذه، ماشي عليا يزوقوا بها، ما الاستهلاك ديال القرفة مازال يعني منخفض. ثم القرفة تشرب كقهوة، يعني مثل القهوة، هي تعمل في العصارة القهوة بنفس الطريقة، وتشرب يعني كشراب ساخن كقهوة، وقد تمزج مع الزنجبيل، وقد تمزج مع الزعتر، وقد تمزج مع زعفران أو أشياء أخرى.
مع خولنجان مع زنجبيل مع هذه. لاش؟ لأن يكون 2 و3 الأشياء اللي تسخن الجسم. هي القرفة معروفة أنها تعرق مثل الزنجبيل، فممكن أن يتناولها الناس كشراب مثلا في المساء، الناس اللي عندهم آلام كشراب مثلا تدخل في الأغذية وليست في الخلطات. إذا الناس بقوا عندنا الأغذية فيها الأكل وفيها الشرب، فيها الأشياء اللي كتبرد، فيها الأشياء التي تقي الجسم، فيها الأشياء التي تحفظ، فيها الأشياء التي يعني تنظم الجسم مثل الفيتوستروجينات. هذه أشياء داخلة في التغذية. فالأشياء التي تسخن الجسم وتعرق الجسم وتطرد يعني السموم من الجسم إلى آخره فتدخل في النظام الغذائي، لأن ليس الكالوريات فقط إنما الكالوريات ولكن الأشياء التي تحفظ الجسم وتنظم الجسم كذلك داخلة في يعني في النظام الغذائي. هذه عليا هذه هي يعني التوابل، يعني هذه هي أهمية القرفة. ويجب مع الأسف أنا ألاحظ على أنها قليلة الاستهلاك يعني في المجتمع المغربي، قليلة الاستهلاك، لأن يجب أن يعني الهند القارة الهندية يستهلكون التوابل الحارة، يعني هذه الزنجبيل والقرفة والإبزار يستهلكونهم يعني بكثرة، يعني بواحد الاستهلاك قوي جدا. وهذا مع الأسف أن نحن القرفة استهلاك متدني جدا، رغم أن القرفة على أنواع. وهذه القرفة المستوردة بالدول المغاربية هي الكاسيا وليست القرفة. هي عليا نفس الفصيلة، هي نفس النبتة، ولكن الأكاسيا أرخص من القرفة، يعني القرفة يعني ثمن مرتفع شوية بالمقارنة مع يعني من التوابل. ولذلك يعني ما نجده 90% تقريبا عند الباعة هو تقريبا أكاسيا، هو نفس عليا نفس النبات من نفس الفصيلة، ولكن بتركيز السينامون، هذا الالديهيد سيناميك، يعني تركيز أقل من القرفة الحقيقية. القرفة الحقيقية كيكونوا بحال يعني عود يعني، وكيشوفوا بأن عنده مثل الشوكة يدق يعني في اليد، ويكون عود رقيق وكيكون ملفوف داير يعني بحال الورق معروف، يعني هذو أوراق القرفة معروفين يعني هذا. هذه التوابل لها أهميتها، والأهمية القصوى عند القرفة هي أنها تكبح الجراثيم. هذا مهم جدا، لأننا عندنا بعض التعفنات الجرثومية في الأغذية. لما الناس يبقى أكل ما تبقى من الأكل قد يضعونه في الثلاجة أو يبقى هكذا ثم يقومون بتسخينه ثم يأكلونه. يعني هنا إذا كان في القرفة ما يكونش مشكل، وأنا لا أوصي بهذه الأشياء، أن الأكل يجب أن يستهلك أو يرمى، لأن هنا التسممات الأطفال يعني توكسينات البكتيريا إلى آخره. ولكن القرفة يعني تكبح الجراثيم، وممكن الطبيخ أو الأشياء التي يعني أضيفت لها القرفة بكمية جيدة ممكن أن تبقى بدون أي مشكل. القرفة ممكن تضاف كذلك مع الشاي، وممكن تضاف إلى العصير، ممكن تضاف إلى الشوربة، ممكن تضاف إلى الرز، ممكن تضاف إلى الحريرة، ممكن تضاف إلى جميع المأكولات. مع الأسف فنحن لا نعرف في المغرب إلا هذه السفة والبسطيلة، والناس يذوقوا بها بعض الأطباق. لا، القرفة يجب أن تستهلك وأن تشرب، يعني تستهلك كذلك كشراب. يعني القرفة تحتوي على هذه المكون السينامالديهيد، يعني الدهايد سيناميك، وتحتوي على يعني السينامين الكحول والسينامين أسيتات، الأسيتات والالكحول والالديهيد، يعني 3 مكونات اللي موجودين في السينامين يعني في القرفة. يعني كلمة سينامين يعني كما قلت لما نستخرج أي مادة كيماوية من نبات نسميها بنفس النبات لكي تسهل كما قلت حفظها.